اشرف. يستر على النبي بس شوي. عفوا عفوا. اشرب اثنين قهوة حضرتك. ايه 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 على راسي. لا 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 هيك ما علي. ان شاء الله. هاي بجوا غيرها تبع المي. السادة لمي؟ ايه ايه ايه. حليب. ضعفان وضعفان، ليش جاي تشتغل؟ شريك. صح. صاحب المحل. لا بشتغل عنده الله لايف. تني. عم امبارح بعثت له واتساب مرضى. مالي حسنان. مزين. الله يوفق. استر على النبي بس شوي. غطى عني إذا شافني لا تقول له شيء. ايه ايه مسج لي كتافي مشان الله. مشان الله. لا لا بس إذا سأل عني لما إذا سأل عني المعلم على أساس ماني. عن جد هذا ولا شو؟ مرضان. شوف صار وقت دواي. شباب شلون تعرفينه هيك هلا بيعديكم؟ ما مبين قريب عادي. ديروا بالكم. هي يعني ما انعداكم هيك بموت على حظنا. انفلونزا الطيور معي. انفلونزا الطيور. سؤال ديكي. والله لو سمحت معلم على الباب بس قول لهم اعملوا لي وحده هيك هنيك زوره. ما عيتك يا زبون. ربي قوم ليك هاد قدامك، قوم قول له. جايين نقرب ولا جايين؟ شباب جد شو متحملينه؟ اخ اي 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 اخ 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 اخ. موت موت. تعال اقول لك شوي لك شو بكون؟ والله والله. بدل القهوة. ايه براسي انا مبدل لك اياهم كلهم والله براسي. سعلة زيادة مو سكر. والله والله مرض سعلة زيادة. هو انت ما بدك سكر زيادة؟ ايه انا عن جد هلا انا عن جد ايه والله ماني مرضى، شلونكم؟ ان شاء الله لا تواخذونا، حقك علي. لا لا ما بيأثر، ما عم بسأل. بس خلص خلص هات عقم لك ايدك. لا لا والله العظيم بشوف المي. هات ايدك ما بدها ان شاء الله. لك شو ما هي احنا منصة يلا فيديو عم نعمل فيكم مقلب صغير، وهذا الله لا يوفقه ممثل معي كان. معلي طلع لهنيك، بعد بعد بالنظر، بعد بعد بالنظر هيك قفل مكيف الكاميرا افتح. ان شاء الله لا تواخذونا، قلنا باي عليها باي. هيك كان ابتسم ابتسم ابتسم. خلص. برضي بخلاها.